يا صباح الخير، كيفكم؟ شو اخباركم؟ اليوم رح نلعب تمارين ظهر، وهلا رح بلش حمي وبعدها بنلتقي على التمرين الاول. يلا خلينا نكمل. اول تمرين رح نلعبه رح يكون lat pull down. رح نلعب 3 جولات على 15 تكرار، وأول مرة بتلعب قدام ال coach، بعدها أنا بلعب 3 جولات على 15 تكرار. ويلا خلينا نكمل. خلصنا أول تمرين. على التمرين الثاني جهاز التجفيف. ال coach رح تلعب فيه، أنا ما رح ألعب فيه لأني ما بقدر عليه كبير، فرح ألعب بجهاز الصغير الفراشي، ورح ألعب كمان 3 جولات على 15 عدي. خلينا نكمل مع بعض. وهلا خلصنا التمرين، رح نبدأ بتمرين تاني اللي هو T-bar row. رح نلعب 3 جولات على 15 عدة تكرار، ويلا خلينا نكمل مع بعض. وهلا رح نبلش بتمرين الرابع اللي هو الفراشي، كمان رح العب 3 جولات على 15 تكرار. ويلا نكمل التمارين سوا، خليكم معنا. وهلأ رح نبلش بكيبل السحب، كمان رح نلعب 3 جولات على 15 تكرار. وهذا آخر تمرين رح نلعبه، كمان رح نلعبه على 3 جولات على 15 عدة تكرار. ولا تنسوا انكم تتابعوني وتحطوا لي like، وانا بحبكم كتير كتير، وان شاء الله بالمستقبل نكون احسن من هيك بكتير. خلصنا كل تماريننا، وهلأ رح نمشي 10 دقايق وبتراك. يلا bye bye، بحبكن كتير، لا تنسوا الاشتراك.